السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وعافية يا رب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شلونكم بنات؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير يا رب. واهلا وسهلا مشتركين الجدد، اقول لهم نورتوني ونورتوا القناة، وهلا وكل الهلا بيكم. وهنا سويت تشريب الدجاج الاصفر كالعادة، أنا كل مرة يعني أطبخه وياكم. هنا أنا خليت الدجاج شوي يحمس عندي، خليت البصل، النومي، بصرة، البهارات. بهارات أنا أستخدمها بهارات خاصة بس التشريب الدجاج. بنات طعمها يجنن، كلش طيبة. أجيبها من العطار، تخلين نص خاشوقة أكل للتشريب يطلع يموت. فهنا كل شي خالط وياها. صحيح هو أبو الأعشاب قال لي أني يعني كل شي خالط وياها هاي البهارات، بس تخلينها هي وحدها، ما تخلين شي وياها. فصحيح يعني هسه مو أخليها البهارات، شوفوا شلون تنطي لون، يعني كركم ونكهة وطعم، كل شي مخلي وياها، فطعمها يجنن. دائما أسويها أني، معتمدة عليها. وهسه خلصت حاليا، قلت إن شاء الله هم أروح للعطار، هم أجيب لي بهارات ب5000 وأخليها جوا إيدي. ما أجيب هواية، أجيب حق يعني 1000 حتى ما تصير بيها رطوبة ويصير طعمها مو طيب. فهنا أنا سويت التشريب، كملته، وجيت هنا أنا أسوي التمن. هم قلت راح أسويه وأهدره على صفحة، وبعدين أسوي الحشوة مال الشعرية. كملت التمن، غطيته، وجيت هنا أنا أسوي الحشوة مال الشعرية، لأن اليوم حبة وشعرية ويا التمن، شعرية على بزاليا شوية على كشمش، طعمها طيب بالحشوة. فهنا أنا خليت الشعرية تشقر، وراح أخلي المي عليها شوية تفور، بعدين أخلي الكشمش والبزاليا عليها. وهنا هاي الشعرية شربت ميها، راح شوية أقلبها. هنا أنا عندي الكشمش غاسلته ومنقعته بالمي، لأن بنات أني الكشمش إذا ما أغسله كومة رمل يطلع بي، فيكون أنا قبل لا أبلش بالأكل غاسلته ومنقعته حتى ينقع الرمل من عنده يطلع فد مرة. خليت الكشمش والبزاليا، خلطتهم، وجيت هنا قل الدجاج، لأن حبوا الدجاج تقلاه. الصراحة أنا الدجاج المقلى مو هالقد وياه، لأن أحسه يشرب زيت كلش هواي. أحب الدجاج المشوي أكثر من المقلى. قليت هنا هاي الدجاج، راح أخليه يشقر، يعني مو هواي أخليه مقسب حتى ما يصير يابس، وأصب العشاء. وهنا بسم الله ما شاء الله صبيت العشاء عشان استوى، وشوفوا المنظر يجنن، طعم التشريب يخبل. وهنا ناس رادت ثريد، وناس رادت يعني مرقة وتمن، وهذا كان عشانه. شوفوا شكل الدجاج مقسب، وشكل الصينية يجنن. وهذا كان عشانه، وألف الحمد لله والشكر على النعمة، وربي يزيد النعمة علينا وعليكم وما يحرمنا منها، ويحفظها من الزوال يا رب. واللي يشاهد الفيديو يخلينا لايك ويشترك بالقناة حتى يوصلكم كل شيء جديد من عندي. وهذا كان فيديونا اليوم، يا رب يعجبكم وينال رضاكم. وهذا كان أطيب عشاء، ولهنا فيديونا ينتهي، ومع ألف سلامة.